كرسي الحكم مالتي والكل خلي يشيل ايده، والشعب اذا عارضني وداع امي ابيده، الحزب اللي ما يريدنا احنا هم نريده، ما ظل شي واخلص لكم النفط الا قعدتكم على الحديده، بس اللي ينتخبني فوق اللغف مالته انا ازيد، واللي انتخب ذاك الرجال خليه يعود خلي فيده، واللي ما يفتهم كلامي وطبه مرض ما راح اعيده. صاير شاعر ابو السبع. ها؟ اي شاعر ورئيس وانا دراسه ما كملت، احسن منك فزت بالانتخابات وتالي كل شيء ما حصلت. خويا هذا شنو يسمع من التلفزيون؟ شنو جني هذا لو شنو؟ يلعش عبالك تايهه؟ يا اهلي يجي يحكي علي؟ دهاك هذا الشعر لعاد، اذا انت وجماعتك فريتوها علينا فاحنا نبقى اصحاب الحق وانت اخذتوها من ايدينا، واذا انت علام فانا عدنان حبيب لينا. صاير شاعر ابو اللبلبي. دهاك هذا الشعر يا بد اسكت يا بد طير، والله لو تتوسط يم اوباما كل شي ما راح يصير، واللي انتخبوك اني الي وياهم حساب عسير. عسير لو شاي. ما عرفتك عيني صاير لوتي. شبي لوتي عطلان؟ صاير من ذول الحشاشة. حشاشة لو مسدس. شو تريد هسه؟ هسه ارضية. يا بد اسكت. اسكت شاي. كافي مخبلتي، كافي كافي وطلع فيني.